جايب العيد يا اخي. اي عيد، اي عيد، جايب العيد وام العيد باقوى تصريح عبر التاريخ عم يطلع من لسانه. رونالدو عم يستخف بميسي ويقول انه هيدي الجوائز اللي حققها معش إلها قيمة بالمرة. هيدي الجوائز كرة ذهبية و The Best بطل إلها قيمة أبدا، ومنا منطقية وما في إلها مصداقية بالمرة. هلا طلع تصريح من شوي، رونالدو فجرها وكأنه عم بيقول إنه ميسي هو مدلل الفيفا. والله ماني عارف شو بدي أحكي. كنت متوقع ممكن يقول رونالدو إنه آخر جايزة ما بيستاهل ميسي، بس أما يقول إنه كرات ذهبية وجوائز Best بطل إلهم قيمة ولا حتى مصداقية، هيدي بتشمل هجوم كامل على ليو ميسي. هيدا يلي صار.